5 + 1 شكد؟ سهلة، ما يحتاج لها شيء. 5 + 1 y. بس اعطيني مجال يما، شبيك؟ بس اعطيني مجال، خل افكر. 5 نحط لها 1، 5، يعني 5 + 1 تصير 5. يعني اذا انا ارقعك بهذا النعال، فالمدرس من حقه بيش يرقعك؟ يعني ما اعرف. لا، مو المدرس، انا يعني ما يضربني، يعني اصلا ما يخليني بالصف، يطردني. حميد، ولك يطردوك ما تقول لامك؟ ولك حميد، ولك مفشلني الدوري، ما تروح تدري روحك. انا شلون بيك؟ شلون اخلص منك؟ لا مدرسه، لا شغل، لا عمل، لا حتى بالانترنت ما تعرف انت. وين اكو شاب ما يعرف بالانترنت؟ انت شلون راح تقضي حياتك؟ شو عبالك؟